السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. معكم شيوات الساخي. اليوم البنات بغيت نشارك معكم هذه الحلوة هذه ديال البقلاوه او البحلاوه، كتجي رائعة وكتجي معلكه. قبل ما ندوزو المقادير وطريقه التحضير، ما تنساوش تدعموا القناة ديالي، ديروا لايك وتشتركوا فيها وتبارطاجيوها مع الاهل والاحباب ديالكم. الله يجازيكم بخير. بالنسبة للمقادير وطريقه التحضير، هنايا عندي واحد 500 غرام ديال الدقيق ديال الخاص بالحلويات. عندي هنا واحد نص كاس ديال الزبدة مارغرين. انا هنا استعملت زبدة مارغرين. هنا غادي ندير واحد المعلقة ديال السكر glace غير باش كتعطينا اللون لهاد البحلاوه هادي، وغادي نديرو واحد شوية، واحد قبيصه د الملحة. الصراحة البنات هاد الحلوة هادي كتجي رائعة وكتجي معلكه، الصراحة انا كتعجبني. بالنسبة اللي ما كيبغيش كاوكاو، الا عنده الامكانيات يقدر يديرها باللوز، هي كتجي بها زوينة. المهم هنايا انا غادي نعجن هاد العجين هذا البنات ما بين المزهر والماء. تقدروا نتوما تعجنوا غير بالمزهر الا ما بغيتوش تضيفوا الماء. انا هنا درت الماء والمزهر. غادي نخلط العجين ديالي. هنا غادي نبسبس هاد الدقيق هذا باش تدخل مع هذيك الزبدة، عاد غادي نعجنو. صافي البنات، هنا غادي نبدا نعجن العجين ديالي. ها نتوما كما كتشوفوا معايا، حاولوا تدلكوا هاد العجينة مزيان. بالنسبة للبنات العجين ما خصوش يكون مرخوف وما خصوش يكون قاصح. ها نتوما غتشوفوا القوام ديال العجين كي كيكون. راه البنات هاد الحلوة هادي راه ساهله، ولكن الصراحة راه كتحمر لك وجهك، كتجي بنينه. انا راه ديما كنديرها. هنا غادي نقطعوا هاد العجين بعد ما كنعجنها، كنخليها ترتاح. غادي نقطعها على 8 ديال الكويرات الصغار بحال ديال المسمن، وغادي نغطيهم، غادي نخليهم يرتاحوا. والصراحة راه كتجي العجينة رطبه وكتجي هشيشه. هنا البنات بالنسبة للكاوكاو ديالي كتاخذوا، انا خديت واحد نص كيلو اي 500 غرام ديال الكاوكاو. تقدروا تستعملوا غليظ او تقدروا تستعملوا داك الصغيور. هنا كتاخذوا الكاوكاو ديالكم، كدهنوه بشوية ديال الزيت، كتدخلوه للفران، كتخليوه حتى كيتحمر كما كتشوفوا معايا. كتهرمشوه، ما كطحنوهش حتى كيولي معلك. صافي هنا كتخليوه غير مهرمش شوية. بالنسبة لهنايا غادي ندير واحد المعلقة صغيرة ديال القرفه. بالنسبة للقرفه اختيارية، اللي كيبغي يضيف القرفه يضيفها، اللي ما كيبغيش ما يضيفهاش. هنا غندير واحد القبيصه ديال الملحة. بالنسبة للزبده غندير واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة حيوانية. صافي هادشي اللي غندير، غادي نخلط هادشي كامل. وهنايا ضفت واحد المعلقة، نسيت ضفت واحد المعلقة ديال السكر glacé. وتقدروا كاع ما ديروش السكر حيت مازال غادي نسقيو البحلاوه ديالنا بالعسل. انا غير كنضيف واحد شوية باش ما يجينيش الكاوكاو باسل. صافي هنايا راه ما كنطحنوش السنيده او السكر مع الكاوكاو باش ما يجيناش معلك. هنا راه خصو يجي شوية مفرتت. بالنسبة لهنا البنات غادي نحتاج هاد المقله هادي، هاد المقله فاش كنطيبوا المسمن هي فاش غادي ندير هاد البحلاوه هادي. راه البنات ساهله ماهله، انا راه ديما كنديرها في كل عيد، قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم، ان شاء الله تعجبكم. بالنسبة للبنات هنا دوك 8 الكويرات اللي عندنا غادي نطلقوه دوك الربعه الاولين كما كتشوفوا معايا. غادي نطلقوهم، غادي نديروا شوية ديال الدقيق او النشا، كتطلقوهم مزيان كما كتشوفوا معايا. ها نتوما كنتمنى انني نكون كنشرح لكم مزيان، سمحوا لي الا كنت كنزرب ولا شي حاجة. صافي هانتوما كتشوفوا قدامكم بعد ما سرحتهم كاملين. هنا البنات باش تجيكم هاد البحلاوه كتجيكم بحال مورقه وكتجيكم هشيشه. هنا غادي تاخذوا شوية الزيت، زيت الرومية، انا درت غير زيت الرومية، تقدروا ديروا الزبدة الا بغيتو. كتطلقوا كديروا غير شوية ديال غير الدهينه ديال الزيت، وكل كل كل ما بين وحده وحده كندهنوا بالزيت. ها نتوما كتشوفوا معايا الطريقة، او الزبدة ديروا اللي بغيتو نتوما، انا راه كندير غير شوية ديال الزيت حتى كنكمل هاد العجين اللي عندي. هنا صافي كما كتشوفوا معايا كنستمر بنفس الطريقة. ها نتوما العجين كما كتشوفوا معايا راه ما كيجي قاصح وما كيجيش في نفس الوقت مرخوف، كيجي بحال هذاك ديال المسمن او تقريبا كيكون قاصح عليه واحد شوية. ها نتوما صافي البنات هنا بعد ما كنكمل غادي نطلق هاد العجين. راه البنات هاد العجينة راه ساهله والطريقة راه واضحة وكتكون زعما ساهله، وصدقوني الا جربتوها غادي تعجبكم. راه العجين ديال البحلاوه راه كيكون ساهل. صافي غادي نحاول نورق البنات كما كتشوفوا. هنا بالنسبة لهاد العجين هذا ما كنخليوش غليظ، كنحاولوا نرقوه، حيت الا كان غليظ راه ما كيجيناش مزيان. ملي كطيب البحلاوه كتبان لك ديك الطبقة غليظة، ما خصهاش تكون غليظة، خصها تكون رقيقه. صافي ها نتوما السمك ديال العجين كي كيجي، كنحاولوا نرقو مزيان. المهم ما نخليوش العجينة غليظة. صافي هنايا غادي نستمر بنفس الطريقة حتى كنورق هذا العجين هذا. هنا بعد ما ورقت العجين ديالي غادي نحيدو، غادي نجيبو ديك المقله، تقدروا نتوما ديروها في الطاوه، انا كنديرها غير في هذه المقله هذه. صافي كتحاولوا تلبسوا هذا العجين المقله، كتضغطوا عليها مزيان باش تشد لكم الفورمة. هنا البنات نسيت ما قلت لكمش، تقدروا تدهنوها بشوية ديال الزيت. بالنسبة للمقله دهنوها بشوية ديال الزيت. صافي كنجيبوا داك الكاوكاو كنحطوه هنايا في هاد المقله هادي، وكنحاولوا نوركوا عليه مزيان مزيان باش كنقادوا الكاوكاو، باش كتجينا البحلاوه ديالنا مقاده. كنحاولوا نوركوا عليها مزيان. صافي البنات بالنسبة لدوك الربعه د الكويرات اللي بقاو ليا غادي ندير ليهم من نفس الطريقة اللي درت الاولانيين، غادي نسرحهم وحده بوحده، وغادي نبقى ندهن كل وحده ما بين وحده بالزيت او الزبدة، وغادي نطلقهم حتى هما كما كتشوفوا معايا. راه البنات الطريقة ساهله. صافي هنايا بعد ما كنطلق العجين ديالي مزيان كما قلت لكم، ما كتخليوش العجين يكون غليظ، كترقوه مزيان. صافي كنجيبوا هاد العجين هذا كنغطيو به هاد الحشوه. كنحاول يا البنات نوركم مزيان بيدينا باش ملي كنجيو نقطعوا البحلاوه ديالنا ما كتنوضش لينا هذيك العجينة الفوقانيه. هنا كنزول هذوك الزوائد ديال العجين، كنخبيوهم الا بغينا نديرو بهم شي حاجة اخرى. صافي هنايا كنحاولوا اننا نقادو هذوك الجوانب ديال البحلاوه. بالنسبة لهاد الجوانب الا طابت البحلاوه ديالنا راه كنحيدوهم، كنزولوهم، كنعطيوهم للدراري الصغار او كناكلوهم حنا نيت. صافي بعد ما كنكمل هاد البحلاوه ديالي كنجيب شي سكين يكون ماضي كما كتشوفوا معايا. انا البنات راه قطعت عادي عيني ميزاني، ما درت لا مسطرة لا حتى شي حاجة، ولكن نتوما الا بغيتو مثلا تبيعوها ولا هذا يعني حاولوا تقطعوها تكون مقاده. انا قطعتها غير بحال هكايا يعني عيني ميزاني. صافي هنايا غادي نجيبو داك الكاوكاو غادي نغرسو في هاد البحلاوه هادي، كل بحلاوه غادي نغرسو فيها الكاوكاو، غادي نحاولوا نوركو على داك الكاوكاو باش ملي كطيب الحلوة ديالنا او البحلاوه ديالنا ما كيتقلعش لينا داك الكاوكاو، خصنا نوركو عليه مزيان. صافي هذه هي البحلاوه ديالي. بالنسبة للبنات هنا انا كندهنها بواحد شوية ديال زيت الرومية باش كتجيكم محمرة وكتجي زوينة، ضروري انكم تدهنوها بشوية ديال زيت الرومية. صافي هنا كما كتشوفوا معايا غادي ندخل هاد الحلوة هادي للفران، كنخليوها حتى كتحمر، كراه دغيا كتحمر، كنخرجوها، كنسخنوا العسل مع شوية د المزهر وكنسقيوها بالعسل، كتجي رائعة وكتجي بنينه بزاف. كنخليوها ليلة كاملة ما كنحيدوهاش ديك الساعة حتى كتبرد، عاد كنزولوها وكنديروها في القويعطات. كنقدمها لكم بالصحة والراحة، كنتمنى انها تعجبكم وبالصحه والراحة هاد البحلاوه هادي، ومع السلامة مع شي حاجة جديدة ان شاء الله باذن الله.